النهارده هنعمل كيكه الشوكولاته الرهيبه اللي انتوا شايفينها قدامكم دي. البوكس او اللوف بان اللي انتوا شايفينها دي فيها كيكه شوكولاته مويست جدا، التكنيك بتاعها مختلف شويه. وهنعمل كمان معاها صوص شوكولاته اقتصادي بدون شوكولاته، بدون دقيق، بدون نشا، بدون تقليب على النار، كله كده في الخلاط في السريع. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مره تشوفوني انا اسمي ناديه، ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. هنبتدي اول حاجه في خليط الكيك. هنحتاج كوبايتين من الدقيق متعدد الاستخدامات، وكوبايه من الكاكاو الخام اللي هو معلوش سكر، كوبايه من السكر، معلقه صغيره من البيكنج باودر، معلقتين صغيرين من البيكربوناتو، ونص معلقه صغيره من الملح. وهنضرب المكونات دي كلها مع بعضها كده بالمضرب، يعني ده بديل لان احنا ننخل المكونات. معلقه صغيره من الخل، وتلت كوبايه من الزبادي، تلتين كوبايه من الحليب، تلت كوبايه زيت، وبيضتين في درجة حرارة الغرفة، ومعلقة صغيرة من الفانيليا. وهنضرب المكونات دي كلها مع بعضها. انا حاطه طبعا سوائل قليله، احنا لسه هنزود الميه في الاخر، بس عاوزين نضرب البيض مع المكونات دي كلها علشان احنا هنحط كوبايه من الميه المغليه. المره دي هنحط ميه مغليه في الخليط دهوت، وده هيخلي الكيكه طريه جدا معانا. طبعا اللي جربوا تكنيك الحليب الساخن قبل كده عارفين قد ايه الميه المغليه او الحليب المغلي بيخلي الكيك طري جدا. فدي نفس مقادير كيكه الشوكولاته بتاعتي، ولكن انستيد او بدل الميه السخنه هنحط ميه بقى مغليه المره دي. عشان كده انا ضربت البيض الاول علشان ما يتسلقش ولا يتقلي. لكن لو خايفين ان انتوا تحطوا ميه يعني مغليه، ممكن تحطوا ميه سخنه عادي جدا، او ميه حتى عاديه، بس يفضل تكون سخنه شويه. ضربتهم كده كويس، وبعد كده هنقلب مكونات كده عشان لو في دقيق تحت ولا حاجه، وده هيكون قوام الخليط بتاعنا. في الوصفه دي انا حبيت اغير شويه، وهحط الكيك في البوكس الصغيره دي. هي شبه شويه الديسباسيتو، بس دي مش الديسباسيتو، احنا لسه هنعمل الديسباسيتو بعد كده. دي كيكه عاديه، كيك شوكولاته بصوص شوكولاته، بس انا حابه ان انا احطها في القوالب دهيت. ممكن تحطوها في قوالب صغيره، قوالب كبيره، ممكن تحطوها في القوالب العاديه الالومنيوم او البايركس او اي صينيه تيفال، يعني مش لازم دي، انا بس حابه ان انا اقدمها بشكل مختلف. وهنملى بقى القوالب كده لحد تقريبا نصها، هنسيب مسافه بسيطه، مش تملوها للاخر عشان خاطر هي كده كده هتعلى في الفرن. وبعد كده دخلتها فرن مسخن مسبقا على درجة حرارة 180 في نص الفرن على الشبكة. هتاخد لها تقريبا يعني 15 ل 20 دقيقة على ما تستوي، وهنتأكد لما ندخل خشبة وتطلع منها نظيفة. دلوقتي بقى هنجهز صوص شوكولاتة حلو جدا. هنحتاج نص كوباية من الزيت، وكوباية من المية، كوباية من الحليب البودرة، وكوباية من السكر العادي، وكوبايه من الكاكاو الخام اللي هو الغير محلى اللي معليهوش سكر. وهنضرب بقى المكونات دي كده مع بعضها في الخلاط، يعني لمده تقريبا دقيقتين 3 علشان تندمج كويس. في النص كده هنفتح ونديها تقليبه علشان لو في كاكاو لازق هنا ولا هنا، وبعد كده نديها ضربه تانية، وكده هتبقى جهزت معانا. هندخلها بقى التلاجة لمده تقريبا ساعه علشان بس الصوص ده يتقل كده ويمسك نفسه. دلوقتي الكيكه خرجت من الفرن، هي اخدت معانا تقريبا 20 دقيقه. الكيكه المره دي طريه جدا، طريه اكتر من اي مره، علشان حطينا عليها ميه مغليه. هوريكم بقى فكره من افكار التزيين. يعني انا هاخد بس الوش بتاع الكيكه ده هشيله كده وهعمل منها كيك بوبس. وانا كنت عملت معاكم كمان قبل كده افكار تانية هقول لكم عليها في اخر الفيديو. شايفين الكيكه؟ بس حابه اوريكم من جوه قد ايه هي هشه وقد ايه هي طريه، شكلها جميل جدا. هنحط بقى حليب حبه حبه كده على الكيك اللي احنا يعني قطعناه. احنا ما قطعتش كله، يعني قطعت كام واحده بس كده، وهنحط عليها شويه حليب ونعجنها كده ونكورها على شكل كور. دي فكره بسيطه جدا. الكور دي بقى يعني ممكن ان احنا نحطها في يعني سوداني او اي نوع من انواع المكسرات اللي هي المتكسره مش مطحونه ناعم جدا زي كده، او نرش عليها مثلا كاكاو من فوق.
انا عملت بقى قبل كده معاكم كرات البسكوت بالشوكولاته، كانت عليها صوص شوكولاته وخيوط من الشوكولاته البيضاء. هحط لكم اللينك بتاع الفيديو تحت، ممكن تعملوها برضو وتزينوا بيها الكيكه دي. وعملت معاكم ترافل الشوكولاته البرازيلي برجاديرو، برضو كانت كرات حلوه جدا، او ممكن تتعمل باي شكل انتوا عايزينه. انا عملت بس فكرتين، ودي كانت طبعا من دم الكيكه نفسها او من نفس الكيكه علشان تبقى سهله عليكم، يعني مش لازم تعملوا حاجه تانية، بس كان في برضو افكار كتيره ممكن تتعمل. كان عندي برضو شويه بقى فيرو روشيه وشويه ترافلز اصلا جاهزين. انا ما عملتش كل حاجه طبعا، في حاجات جاهزه عندي وفي حاجات انا عملتها قبل كده، فهحط لكم اللينك بتاعها علشان بس ما نطولش في الفيديو بقى طويل زياده. وبس كده، وزينتها برضو بشويه كده من السوداني، الحبه اللي اتبقوا يعني من التزيين بتاع الكرات. الصوص ده طعمه حلو جدا ومياخدش وقت خالص، يعني يمكن الصوص اللي عملناه قبل كده عجب كل الناس وكان حلو جدا، ولكن كان يعني بيتحط على النار بياخد شويه وقت وكده، وكان جميل وكل حاجه. المره دي بقى نعمل الصوص ده مختلف للناس مستعجله، يعني اللي عايز يحط كل حاجه فوق بعضها كده في الخلاط، مش عايز يحط دقيق ولا نشا ولا عاوز يشغل النار، الصوص ده هيكون جميل جدا وهيكون مناسب جدا. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش تجربوا الوصفه وتقولي ايه رايكم فيها، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.